السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ دائما نصليو على النبي عليه الصلاة والسلام. هاد نهضروا ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، نتمنىكم تكونوا بصحتكم يا ربي تبارك وتعالى. احنا بخير الحمد لله، اللهم لك الحمد. تنمرت النون هار كنت تيرغ بهرة بهرة يتمازيرتنا، هار كنت حبوغ بهرة بهرة. بسم الله. هذا المعدنوس. جيت لهاد البلاصة باش نوريكم شوية ديال الربيع، شوية ديال الخضوريه، يعني هنا شابع الماء. ان شاء الله الرحمن الرحيم يعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم، يعني فيديو زوين. وبغيت حيت مالفا كنهضر لكم على التجاعيد، كنقول لكم ملي كان نتهلاو في روسنا كتبان النتيجه. ها انتم دابا على ذكر هاد الهضره، ها انتم ها الجريدة ها هي بخير وعلى خير. ها انت صورت لكم شوية من ديك الخيمة لديك الجهة، هي يعني المنظر زوين الصراحه، هي هذه المنظر غزال. قلت لكم ما كنهضر لكم على التجاعيد، دائما كنقول لكم الانسان يتهلا في راسو، ياك؟ بحال هاد الجريدة مثلا، ها انتم برشان ديال الماء بالتهلو كاينه الخضوريه، حتى سبحان الله العظيم اركان ديال هنا كبير، يعني ماشي اركان صغير، اركان عندهم اركان كبير حيت شابع الماء ماشي ناشف، يعني خضر وكبير سبحان الله العظيم. كاين من ديك الجهة ما كنا نهزو نوريكم هذيك ديالته كبيره، ماشي يعني ماشي دوك الصغار بحال في البلاد ناشف صغير، هذا لا حيت شابع الماء. وهكاك هنايا شابع الماء ما شاء الله تبارك الله. هذا اللي كيكون في ال gazon، هذا الربيع هذا ها هو شفتوه، هذا كيقول لك مزيان لا سميتو مزيان اللي عنده التالول ولا اللي عنده داك الكزيمه ولا اللي عنده ديك اسمها ديك الثعلبه، يحكها لدوك البلايص مرة مرة راه كيداوي. هادشي اللي كنسمع انا الصراحة ما جربتوش، حيت الحاجة اللي جربتها كنقول لكم جربتها، ما جربتهاش راه كنقول لكم ما جربتهاش. المهم ملي كنتهلاو في روسنا بحال هاد الجريدة هادي اللي عطيها هاد المنظر زوين غزال، كيرشوها كيتهلاو فيها هكاك. حنا بشر الا كنقيو حالتنا وكنغسلو جاهنا الصباح ونمسحوه ونديرو ليه سميتو ديالو، ندهنوه شوية ديال شي دهنه، المهم اللي ما عنده دهنه المهم يعني الدهون الطبيعية، ماشي ضروري يكون يعني شي دهن غالي، يعني شي حاجة تكون طبيعية ندهنو بها وجهنا ونطلعوا يدينا ديما الفوق، ديما نمسحو نديرو بحال هكا نمسحو الفوق، ما نبقاوش نمسحو لتحت، يعني تطلع يديك هكا هكا، ملي كتطلعي يديك الفوق كتطلعي وجهك كتعاونيه، يعني هكاك. كي قلت لكم غادي تقول اش جاب الجريدة للوجه، لا كاين انا كتبان لي عندهم العلاقة هي التهلو، ملي الناس كيتهلاو في راسهم وداك الشيء كتبان النتيجة، الا فرطوا راه كتبان كلشي هكاك. هاد الجريدة هادي تهلاو فيها ما شاء الله تبارك الله. ها انتم شوفوا الاقامة دايرين الشيبة، دايرين كلشي، دايرينو هنا، دايرين كلشي الخير ديال سيدي ربي، دايرين كلشي، يعني واخا ما كايناش الشتا ولكن مع الماء وهذا الشيء اللي كيرشوه هنا عاطي المنظر تبارك الله ما شاء الله. ها انتم ان شاء الله الرحمن الرحيم يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله. ها انتم دايرين القزبور، دايرين المعدنوس، كاين رمان، كاين الكرموس لديك الجهة، حيت كبير هنا ما نقدرش نصوروا لكم كلشي حيت كبير، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو حيت الفيديو ملي كيكون طويل تيجيب الملل. ان شاء الله الرحمن الرحيم يعجبكم هذا الخير ان شاء الله، ويلقاكم هذا الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير. هاد القطة خلعتني، هي قفزت وانا قفزت. ان شاء الله الرحمن الرحيم. ها انتم شفتوا هاد الخضوريه كي دايرة، ها الليمون، شوفوا ها الليمون ما شاء الله تبارك الله. شوفوا هذا ديال اللي كيعمروا بها تاي، يعني الماء، وجعلنا من الماء كل شيء حي، يعني من الماء كل شيء حي ما شاء الله تبارك الله. ها انتم الجنة ديال سيدي ربي، واذا دخلت جنتك قلت ما شاء الله تبارك الله. صراحة انا عجبني هذا المنظر، داكشي علاش صورته لكم باش تشاركوا معايا الخريجه ديالتي ديال الماء، يعني طريق دوتانا الماء اللي كيقولوا لهنا كيجيو كيتغداو ناس هنا، كدير ال commande تجي لهنا تجي كاع كتكوموندي داكشي اللي بغيتي، بغيتي تتصلوا بهم كتصلوا بهم، ما اتصلتوش ماشي مشكل حتى تجيو اخر لحظة وكتكومونديو داكشي اللي بغيتو ما شاء الله تبارك الله. ها انتم شوف الليمون، كاين الخير كاين الخير. المهم تهلاو في راسكم، تهلاو في راسكم، ومرة مرة خرجوا، مرة مرة فوجوا، مرة مرة بدلوا الجو، راه مهم بزاف بزاف باش سميتو باش تبدلوا الجو، يعني كيرتاح الانسان هكاك، لان الروتين والحياة صعيبة الصراحة. يا ديما مرة مرة خصنا نخرجوا على برا، ما نبقاوش في نفس البلاصة، مرة مرة نخرجوا للطبيعة بحال هكا، طبيعة زوينة. هذا هو ان شاء الله، نلقاكم هذا الفيديو ديالي نلقاكم بخير وعلى خير. يا ربي تبارك وتعالى يلقاكم بخير وعلى خير. تنميرت النون هار كنت تيريغ بهرة بهرة، هار كنت حبوغ بهرة. تيمازيغين نغ تمازيرت نغ كلو تقيم ميان على خير يا ربي تبارك وتعالى. هانتوما شوفوا هذيك اركان كي قلت لكم، شتي حيت تابع الماء، ماشي بحال اركان ديال البلاد اللي هو صغير. غنقرب ليه شوية شتوه، وكاين ما كبر منه يعني حيت تابع الماء. شتوه هادو راهما تما دوك ديال اركان حيت شبع الماء. لا كل ما شبع الماء يبان صغيور، كيبان صغيور هنا، لا كيبان كبير. شتو تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم. شي منظر اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم ليكم، نشاركوا معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، ولقاكم الفيديو ديالي بخير وعلى خير يا سيدي ربي. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.